السلام عليكم شيرات، كي راكم غاية؟ لاباس؟ كي راكم؟ الصحة؟ لاباس؟ شوفوا، جبت لكم حاجة روعة في القمة شيرات. بنتي عايشة حلت مشروع أبي ملابس شتاء، بيجامات، كسوة، حاجة روعة في القمة كما راكم تشوفوا. قلت والله ما نفوتها على خواتاتي. شوفوا وتمنظروا، اللي ما شرا يتنزه. واختكم فاطمة راحت احتفلت باول نوفمبر في Place d'Armes في وهران، رفدت العلم، علم الوطن اللي مات عليه 1.5 مليون شهيد. هذه هي Place d'Armes، هذا هو المتحف، هذا هو ال théâtre تاع Place d'Armes. فوت لكم نهار شباب وطلعت ال moral. اللي جا الوهران ما يندمش. صحابنا، صحاب سطيف، صحاب عنابة، صحاب الليبيين، اشقائنا في ليبيا لقيناهم جاو يتمنظروا ويشوفوا وهران على الهواء الطلق. راكم تشوفوا حاجة روعة في القمة شيرات. هذا هو عيدنا، عيد الاستقلال. اندلعت الثورة التحريرية أول نوفمبر. هذا أول نوفمبر نوروه لولادنا، كي شغل ندخلوا الثقافة الجزائرية لولادنا ونوروا لهم أول نوفمبر شا يسوى عند المسلمين، وشا يسوى عند الشهداء، وشا يسوى عند المجاهدين. أفلام شابة فوتوها في هذا التلفاز الكبير العملاق، وجابوا ناس يلعبوا الجيدو، يلعبوا الرياضة، وداروا القافلة تاع الجمارك، قافلة تاع الشرطة، وقافلة تاع المطافئ. فاتت روعة، les feux d'artifice فاتت روعة. جا الوالي، جا الشيف دايرة، ما بلعوش الاحتفال تال من قفلت الوحدة minuit. الاحتفال حية كبيرة شيرت، روعة روعة في القمة كما كنتم تشوفوا. هذا احتفال، هادو أعلام جزائرية، هادو زغاريد نساء، هادو داروا العواد. احنا ما قعدناش حنايا، ما قالوا حتى الاحتفال يبدا من 12 تاع الليل، ما جينا غير في النهار. شفنا، درنا، شفنا هذا التلفاز العملاق كانوا يبلاصوا فيه، يوجدوا فيه العمال البلديه، باغي يديروا فيه نشيد الوطن. وتمنظرنا وشفنا ودرنا وحوسنا ونشيد الوطن. عايشة بنتي بكات على نشيد الوطن، بكات بكات، قالت لي ما كي شغل خربتي لي في مشاعري. هذاك التلفزيون مين انطلق بالاناشيد الوطنيه ونشيد الوطن، اللي ما عندهاش قلب واللي ما عندهاش احساس شيرات ما بكاتش. ما نكذبش عليكم، ما حضرناش للثورة التحريرية، بصح مترسخة في قلوبنا، مترسخة في عقولنا. جدودنا شقالوا لنا، اماتنا وباتنا خبرونا على الثورة التحريرية وش داروا فيهم الاستعمار الفرنسي. 7.5 سنين ولا ما نعرف شحال، فوق من 7.5 سنين، هادي يقولها غير الفم. وعاود جيت للدار، la commande تاع عيشة كما راكم تشوفوا راهي وصلتها للدار، بيجامات من كل كما قال لك بستان زهرة. هذا تاع ستيتش، هذا تاع هذا موكلي ولا ما عرفت كيش، انا ما نعرفش الميكيات شيرات. راكم تشوفوا هادو تاع جلوبا، هادو البلاغي. اللي باغي تتواصل معاها في الانستغرام وفي التيك توك. اللي راهي باغيه حاجه qualité، حاجه شابه، تتواصل مع بنتي وتوصل 58 ولايه. تشوفي حاجه qualité شابه توصلك لدارك. الا ما عجباتكش ديري لها retour، عجباتك من توصلك عند الاستلام خلصي ال prix تاعك. حاجه روعه الشيرات، surtout هاد البلاغي هادو ترفدوا طايرين، بقات حاجه قليله الشيرات. اللي باغي تتواصل مع بنتي مرحبا وسهله بخواتاتي. هادو هما البيجامات، جايين حنان، جايين شابين، كاين XL، 2 XL، 3 XL، S، ال M، ال L. راكم تشوفوا هذيك الشابة زرقاء حنينه، شابه بزاف بزاف. رفدوهم كاع الشيرات. اللي باغي تواصل معاها تقولها ال prix وتوصل لها. اللي قريبه نوصلوا لها حنايا، واللي بعاد نوصلوا لهم مع شركة التوصيل. حاجة روعة في القمة، ما قلت ما فوتهاش على خواتاتي وعلى احباباتي. شوفوا هذه ال rose تاع القلوبة شابة بزاف، وراغي باغي وحده ولا زوج تلبسها لكم وهبه. دوك تشوفوها على الصورة ملبوسه، تشوفوها portée لابستها وهبه. شوفوا كالشابه هذه جاية qualité شابه الشيرات، جاية حنينه تتلبس غير مع bustier، حنينه بزاف. كاين بلاغي هادو تاني كاينين، لا عجبوكم تواصلوا مع بنتي في الانستغرام ولا في التيك توك ولا ورسلوا لها، دوك تحط لكم رقم ال numéro تاعها في الصندوق اللي تحت الشاشة وتواصلوا معاها. واللي ما شريت نزاه. شوفوا هذه تاني شابة تاع الميكي، ميكي ماوس، شابة بزاف. شتو الشيرات، انا ما ندس عليكم تا حاجة، حاجة روعه. شوفوا كشاب هاد البلغه مع هاد البيجاما، داوهم كاع الشيرات، بغات حاجة قليله رفدوهم منا، جابتهم منا رفدوهم منا. شوفوا شابين بزاف، والحاجة اللي تجيبها راني نحطها لخواتاتي. هي تاني راهي باغي دوك تحط لكم la page تاعها وشوفوا، ودخلوا عندها في la page وشوفوا، وانا تاني دخلوا عندي في اليوتيوب وشوفوا اللي عجبتكم. هاي وين وهبه لبست لكم هذه ال rose، شوفوا كشابه، شابه روعه. شوفوا كشابه ب les tailles شيرت، كاين السمينه تلبس والرقيقه تلبس. شوفوا كشابين بالبلاغي. شوفي هاد الحمراء اللي راهي لبستها تاني وهبه، شابه بزاف، تاع المشتى تاع الخريف، حاجة حنان تاع هاد الوقت، ماشي حاميين حاميين حاميين. تبغي تحمي، تبغي تلبسيها وتخرجي ب manteau ولا تخرجي بهداك doudoune. شيرات راهم يبغوا يلبسوا بيجامات هكا في المشتى ويلبسوا doudoune ولا manteau وتخرجي. اي تضحك معكم وهبه. شوفوا وريت لكم البلغه، وريت لكم هذا تاني الشباب يهبل. وإلا عجبكم الفيديو الشيرات ما تنساوناش بال partage و les j'aime وال commentaires الزوينين كيما نتوما، وربي يخليكم ليا، نموت عليكم، نبغيكم بزاف بزاف. هذا الفيديو قلت والله ما نقلع لخواتاتي، قلت العيشة تاني انا حباباتي نبغيهم يشوفوا ونبغيهم، قال لك اللي ما شريت نزه. ايا شيرات باي باي، مع السلامة. هيا الشيرات باي باي، الى الملتقى. كاش نهار فيديو نديرها لكم شباب ما شاء الله. هيا باي باي عميراتي.